السلام عليكم انترنت، معكم عبد اللطيف. اللي قلت لكم شنو هما اقوى قصص الحب اللي سمعتوا بها في حياتكم، شنو تجاوبوني؟ مجيد ولد الدربنو في الطومه صاحبته، قصه خطيره الصاد. انت مالك اصاحبي؟ انت ما قديما داير هكا، هنا مجيد وين في الطومه، كندوي على شي قصه معروفه الصاد. السعديه والبوليس اللي في البرتقاله المره. انا كنت كنفكر بليطو في غوزو جاك ديال تيتانيك، كنت كنفكر في روميو وجولييت، قصص الحب اللي معروفه وما كيساليوش مزيان. حيت اليوم غنهضر لكم على واحد العلاقه الحب قديمه، علاقه اللي شد ليا نقطع عليك اللي ما كتسالاش. اليوم غنهضروا على علاقه السينما والجو فيديو. القصه ديال الجو فيديو والسينما كتبدا في 1976 فاش غيتلاقاو اول مره اترافيغ لو غاشا ديال اتاري باغ لا وارنر بروس ستوديو. اتاري غتولي هي الديفيزيون جو فيديو ديال وارنر بروس، كتصاوب ليها لي جو لكاع الافلام ديالها، وغيخدم داكشي تيلمون مزيان كو اتاري غتولي تدخل اوطون د الفلوس كو وارنر بروس بلي جو. لو جو فيديو ديك الساعه كان كونسيديري كوم ان ديفيرتيسمون ديال الدراري الصغار. كانوا لي ستوديو د السينما كيديفلوبيو لي جو غير باش يديروا الاشهار الافلام ديالهم، كما كيصاوبوا لي فيغورين ولا لي تيشيرت الافلام ديالهم. حتى الكارثه ديال 1984 اللي غيكون دايوغ سببها ان فيلم اللي هو 80، وغندويو على هذا الكراش هذا في حلقه اخرى ان شاء الله كامله. والاندستري ديال الجو فيديو فا كراشي او زيتازوني، تما لي برودكتور ما يبقاش يبان لهم الفلوس في الجو فيديو، غي ابوندونيوه. وهنا غتبان دوله اخرى اللي غاديموكراتيزي لنا لي جو فيديو وغترولونسي لاندستري كامله اللي هي نينتندو في الجابون اترافيغ السفير ديالها ماريو. لي ستوديو ديال السينما غيشموا ريحه الفلوس عاوتاني وغيرجعوا يتصالحوا مع الجو فيديو، واترافيغ دي زاني غيخرجوا لنا بزاف ديال لي ديسان انيمي انسبيري د بيرسوناج جو فيديو. مي خاصنا نتسناو 1993 باش يخرج لو بروميير فيلم لايف ادابتي من جو فيديو اللي هو الفيلم سوبر ماريو بروس، اللي ما كنصحكمش تشوفوه باي وجه كان، وغندوي عليه سيرمو في شي حلقه اخرى ان شاء الله كامله. في التسعينات كاع لي ليسونس الكبار جو فيديو غيكون عندهم ان فيلم لايف، ستريت فايتر، مورتال كومبا، ماريو، كاع لي غروند ليسونس سورون ادابتي اون لايف. ولكن المشكل ملي كتجلس مع اي سينيفيل ولا مع اي جيمر، ما عمر شي واحد كيقول لك راه شي ادابتاسيون جو فيديو الفيلم ولا شي ادابتاسيون فيلم الجو فيديو كانت في المستوى، كلهم كيكونوا حقيرين. المشكل بالنسبه ليا سكو المخرجين اللي كيديروا دوك الافلام ما كيديروش دي فيلم بوغ بليغ او سينيفيل، ما كيديروا دي فيلم بوغ بليغ الناس اللي عزيزه عليهم ديك لا سيري جو فيديو، ولا بلوتو هما كيفاش كيتخيلوا دوك الناس دايرين. نفسر لكم، هذوك المخرجين ديال دوك الافلام كيتخيلوا جوار جو فيديو واحد لادوليسون ولا بري بوبير اللي عزيز عليه السطات عريانين، عزيز عليه التفرقيه، عزيز عليه لي تروك كلوك، الوغ كو داكشي ما بقاش. مي هاد لي ديرنيير زاني هادو الاشياء بدات كتبدل، حيت لا جينيراسيون ديالنا اللي كبرات بلي جو فيديو ولاو فيها مخرجين، ولاو فيها دي سيناريست، ولاو فيها دي برودكتور اللي فاهمين شنو هو الجو فيديو وكبروا به. دونك لي زادابتاسيون سرون دو بلوس اون بلو ريوسي. ملي كنشوف افلام بحال سكوت بيلغريم، بحال 32، ولا كنشوف دي جو انسبيري من الافلام بحال لاست اوف اس، بحال ماكس بين، كنقول بان الفيتور ان شاء الله سخا ميور وكاين امل في هذه العلاقه. بريف، باش نساليو هذا ليبيزود هذا غنعطيكم التوب 5 بيرسونيل ديالي ديال احسن الافلام اللي ادابتي من جو فيديو. في المرتبه الاولى غندوي على فينال فانتازي لي كرياتور دو ليسبري. انا عارفو فيلم 3 دي دانيماسيون مي سي ان فيلم كوميم. هذا الفيلم هذا il avait coûté 100 مليون دولار و3 سنين ديال الخدمه. il avait coûté تيلمون ديال الوقت كوم اللي سالاو الفيلم ايزيتي اوبليجي باش يعاودوا داك الاول الفيلم حيت الديزاين ديالو ولا اوبسوليت ولا التكنولوجي ديفلوبات اونتر طون. هذا الفيلم هذا il était censé يكون اول فيلم اللي غنلقاو فيه لا بروميير اكتريس موديليزي اون 3 دي، يعني البطله ديالو ما كانش خصها تمثل غير في هذا الفيلم، كان خصها تمثل في بزاف ديال الافلام في توت ان يونيفير. مالوغوزمون سيتي ان ايشيك كوميرسيال كويزون اللي ادى سكوير سوفت انها دير بارتناريا مع انيكس ويصاوبوا سكوير انيكس باش تعتق الموقف. هذا الفيلم اوسي il avait coûté تيلمون دارجون كو غير نص ثانيه منه كتسوى البيدجي ديال بارانورمال اكتيفيتي كامل. يعني الا تفرجتي في فينال فانتازي وغير رمشتي مشى لك البيدجي ديال بارانورمال اكتيفيتي. في المرتبه الثانيه غنصحكم بسيلونت هيل الان ماشي الدو، حيت فيه لونيفير ديال سيلونت هيل والمدينه ديال سيلونت هيل محطوطه ولونيفير فريمون مصروع بزاف. الفيلم الاخر اللي غنصحكم به هو توم برايدر، يا ماش كانت فيهم انجلينا تري جولي. الفيلم الاخر اللي غنصحكم به هو برنس اوف بيرسيا اللي بان هاد الاعوام الاخيره وكان فريمون مصروع والبيدجي ديالو كبير بزاف حتى هو. الفيلم الاخر اللي غنصحكم به اليوم هو بوكيمون 2. ما خصناش ننساو بان لا ساغا بوكيمون سي اون ساغا جو فيديو عاد ادابتات لديسان انيمي والافلام. بريف، اليوم دوينا على علاقه حب في حديث مانيطا، علاقه الجو فيديو والسينما. اتهلا في راسكم.